السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في الدرس ديال ميلفوي. وصلنا للدرس تاع ميلفوي. غادي نصوبو العجينة المورقة هي الأولى، من بعد غنصوبو كريم باتيسيير مع الزبدة هي لا كريم موسلين، ومن بعد نديرو المونتاج والفينيسيون. باش نصوب الورقة قد هادي غنحتاج أول حاجة غنديرهم 4 الورقات، يعني إلا بغيت ندير عدد كبير ديال لي بات ندير 4 ديال الورقات. أول حاجة 250 غرام ديال الدقيق، شوية الملحة، 50 غرام ديال الزيت والماء. غادي نعجنو واحد العجين، وهذاك العجين اللي غادي نعجنو غادي ندخل فيه 125 غرام ديال الزبده ديال المارغرين، ندير 6 ديال ليتور. هنا نرجعو كنا للدرس ديال العجينه المورقه بلا ما نعاودو نهضروا عليها. اللي عنده مشكل يرجع العجينه المورقه. هاد لاباط هادي غنسرحوها مستطيله رقيقه، وغتجينا قد هاد الطاوه، غتجينا واحد 32 على 32. ومن بعد غادي نشوفوا شنو يمكن يخرج منها. تعطيني باندا فيها 4 ديال الطبقات ديال الورقه، باندا فيها واحد 20 سنتيم ولا 15 سنتيم، يعني في الطول ديالها. تقدر تعطيني واحد 5 حتى 6 ديال الملفوي. دونك 4 ديال الدقيق، تقدر تعطيني 6 ديال لي طرونش تاع الملفوي، حتى 5 ديال لي طرونش تاع الملفوي. وغتعطيني ورقه. انا بغيت ندير فاني، دونك هاد الكونتيتي غتعطيني ملفوي فاني. كونتيتي اخرى بحالها الا خصني نعاود نعجنها تعطيني كافي، وكونتيتي اخرى بحالها تعطيني شوكولا وبراليني. كونتيتي عندنا 4 ديال الاشكال باش يعطيوني 4 ديال لي ميلفوي. دونك كل قياس بحال هذا تعطيني شكل اللي غادي نشوفوه في التطبيق ديالنا ان شاء الله. دونك غادي نعجن لاباط فيتي مباشره، وندوز معكم للصوره النهائيه ديال كيفاش يمكن نسرحها فوق من الطاوله. اذا بعد ما درنا لي تور ديالنا، درنا كلشي، سرحنا الملفوي ديالنا رقيقه، غنحاولوا نجمعوها نسرحوها في الطاوه ديالنا بهذا الشكل هذا شويه علينا. فوالا نسرحوها في الطاوه ديالنا، وقبل ما نقطعوها من الجوانب ونقادوها السمك ديالها تقريبا مليمتر رقيقه. نحاولوا نبيكيوها بالبيك فيت، ما عنديش ندير ان فورشيت، دونك نحاول نتقبها مزيان بهذا الشكل هذا. ندخلها طيب في الفران، ويمكن ليا الا بغيت ندير فوق منها بابي كويسون قدها ونحط عليها طاوه اخرى تقلها، هذا اختيار الا بغيت. ما بغيتش بوحدها تدخل ليا الفران. دونك غادي نديرو اي كريم باتيسيير كيف العاده، درناها بزاف المرات، غنعاودو نديروها اليوم. الا زدنا عليها الزبده غتولي كريم موسلين. اتفقنا على انه الزبده ما عمرني ما نضيفها على لا كريم باتيسيير وهي سخونه. بزاف المرات كنديرو هاد الاخطاء هادي، ماشي كيف طيب لا كريم باتيسيير نلوحو فيها الزبده، نخليوها حتى كتبرد ونطربوها مع الزبده سبيسيال ديال العبار حيوانيه، يعني زبده حيوانيه، وطلع عندي ان كريم موسلين. شنو غادي خصني ندير؟ عندي حليب ايطرونس باش ندير 4 اشكال ديال لي ميلفوي سبيسيال. غادي خصني ايطرونس الحليب. بعد ما شفنا العجينه مورقه غادي نشوفوا دابا لا كريم باتيسيير ايطرونس تاع الحليب. 400 غرام ديال مايزينا. هنا عندي حاله خاصه، عندي درت 400 غرام ديال مايزينا ولا لا بودر باتيسيير، لانني بغيت لا كريم تكون ساغي شي شويه، ما بغيتهاش تجيني جاريه وبدات تخوى ليا من وسط الميلفوي. دونك بغيتها تكون ساغي واحد شويه، تكون شاده في راسها. 350 غرام ديال السكر سنيده، 4 البيضات. ملي كنبغيو نديرو لا كريم باتيسيير على قبل لي طارت ولا على قبل الباتاشو، تيمكن لي ندير شويه ديال لا بودر باتيسيير، ندير 100 غرام في السيترو، يعني 200 غرام حتى 160 حتى 200 غرام في ايترو، ماشي مشكل. هنا لا، هنا درنا 200 غرام في ايترو باش تكون عندي لا بودر شاده شويه لا كريم، باش نقدر منين نعمر ميلفوي ديالتي تكون شاده في راسها، ما تجينيش جاريه وتبدا كتعذبني في التقطاع. اتفقنا على انه باش مايزينا، باش لا بودر كريم باتيسيير ديالي ما تخرجش لي محببه، خصني مايزينا والسكر والبيض نجمعهم مع شي شويه الحليب بارد، والباقي نديروه فوق النار. دونك كي كنا درنا في الدرس تاع لي طارت بالفواكه نفس العمليه. ها هو عندي هنايا الحليب، عندي سنيده، عندي البيض. دونك غادي ندير لو سكر ديالي، غادي نضيف عليه مايزينا ولا بودر باتيسيير بحال، ومن داك الايطرونس ديال الحليب غادي ناخذ بون شي شويه باش نطلق هاد المايزينا ديالتي، والبيض نضيفو حتى هو على مايزينا. كلشي باردين هنايا الا الحليب بوحدو اللي غادي يفيض. وان فوا يفيض الحليب ويدير الغليان نضيفو على المايزينا والسكر، وندير كلشي فوق النار. كنبقى كنحرك حتى تضرب عندي لا بروميير ايبوليسيون. قلنا علاش كندير حليب مكلاصي بارد قبل نديرو فوق النار، تنضيفو على مايزينا واحد شويه باش ما تحببش ليا. دونك خاصني نخلط هاد الخليط كامل، نتسناو هذا حتى يفيض ونجمعو كلشي
وغادي نزيد شويه الفاني بودر، فاني بودر نضيفو هنا في البودر ولا مع الحليب ما كاينش مشكل. دونك من بعد ما فاض لينا الحليب غادي نضيفو على الخليط ديالنا. لاحظوا معايا دائما علاش كنضيف الحليب على الخليط، باش حتى الا بقات عندي شي سنيده هنايا قاصحه ولا حرشه يمكن لي نخلط الخليط كامل وما يبقاش عندي شي سكر، ونرجع كلشي في لاكاسرول فوق النار حتى دير الغليه. هنا بدنا لاكاسرول لان الاولى كانت تيفيد فيها الحليب يعني صغيره على هذه، الا خويت الخليط ديالي كامل لتر ونص ما غاديش نتحكم مزيان. دونك ندير كاسرول اللي نتحكم فيها ونحطها فوق النار وما نسقاش من التحراك حتى تضرب عندي لا بروميير ايفوليسيون، تضرب عندي الغليه الاولى. ما نتسناش تعقد ولا ما تعقدش، غير تبان لي دارت الغليه نحيدها من فوق النار راه طابت وجدات. اذا بعد ما طابت لا كريم باتيسير ديالنا فرشناها فوق لو بلون دو طرافاي ديالنا باش تبرد. نقدر نخليها في لاكاسرول حتى تبرد، مكاينش مشكل. كيف يمكن ليا ندخلها الثلاجه ليله كامله ونخدم بها الغد ليه، هادو كلهم اختيارات. دونك حنا فكرنا يعني قررنا اننا ناخوها فوق لا طابل. خصني نبقى تنقيسها مره بيديا حتى تبان ليا ما غدوبش فيها الزبده، ما حد باقي فيها الحراره ديال 40 درجه 45 درجه 50 اللي دوب فيها الزبده ما نجمعهاش حتى تبرد، تولي لا طومبيراتور ديالتها ما تذوبش ليا الزبده، ونضربها في العجانه مزيان مع الباتور ولا مع الفوي باش تولي عندي ان كريم موسلين. من بعد ما بردات ليا كريم باتيسير ديالتي نخليها حتى تبرد مزيان. لاحظوا ملي كتشد في راسها كتحيد يعني فاسيلمون، كتجمع بحال الورقه ونلوحوها في العجانه ديالتنا بهذا الشكل هذا. دونك من بعد ما تبرد ليا لا كريم ديالتي تنجمعها يعني سوانيوزمون بسهوله. لاحظتوا لانها بردات ونلوحها في وسط من العجانه ديالتي. هنا ما يمكنش لا تذوب ليا الزبده، غادي تكون يعني في لا تيكستور ديالتها بارده بيان سور، وغادي تعطيني ان كريم موسلين اللي بغيتها تكون مزيانه. اذا ايطونس ديال لا كريم باتيسير باش نديرو بعض ديال الاشكال ديالنا غنلوحو فيها. هنا ما كاينلاش نقطع الزبده ديال بشي مورسو، غنلوح الزبده مباشره غتخدم ليا مزيان. من الافضل ندير الباليت الا عندي ان كريم بهذا الشكل هذا، من الافضل ندير الباليت لان الا درت ان فوي هذوك السلوكات ديالو يمكن يتهرسوا ليا. دونك ندير باليت ونخليها تخدم مزيان، غتحل ليا لا كريم باتيسير ديالي ونقدر نخدم بها مرتاح. اذا الورقه ديال ميلفوي اللي طيبنا هي هذه خرجت لنا، كتخرج لنا قد هكذا تقريبا قد الطاوه صغيره. درنا حنا 4 الخطرات، درنا 4 ديال الورقات ديال ميلفوي. يمكن ناخذ مثلا بحال هاد لاكورن ونشد بها العبار. الا بغيت يمكن ناخذ لونغيت ديال لي طونش نشد بها العبار. دونك اي حاجه خصني نشد العبار ونقطع على جوج. دونك نطراسي جوج باندات يكونوا مقادين. نحاول ناخذ العبار ديال الباندا تكون فيها تقريبا 18 سنتيم 16 حتى 20 شحال ما بغيت، وندير وحده فوق وحده. هذه غتعطيني شكل. دونك هذه غتعطيني شكل كي قلنا قبيله. غادي يقدروا يكونوا فيه تقريبا واحد حنا غنديرو فيها 4 ديال الطبقات بحال هكذا وغنقسموها على جوج ونحطوهم بهذا الشكل. دونك 4 هذا بوحدو غادي يعطيني شكل ديال الميلفوي. وندوزو ثاني الاخرى اللي غادي يقدر يكون فاني. ندوزو ثاني الثانيه. لاحظوا معايا نقسموها بشويه حتى الهزان ديال الورقه ديال الميلفوي راه الا هزيتها تشتت ليا. دونك شنو تيخصني ندير؟ تيخصني ندخل الموس بحال هكذا تحت منها ونعاونها بيديا بحال هكذا. لاحظتوا دائما تنعاون بالموس بهذا الشكل هذا من التحت، هو اللي تيعاونني باش نشدها. اما الا هزيتها بجوج يدين بهذا الشكل من الجنب وهزيتها تقدر تهرس لي على جوج وتشتت. دونك خاصني نتعامل معاها بشويه. بغيت نهزها كندخل الموس ونهزها ونعاونها بهذه الطريقه بحال هكذا دائما باش نقدر نديبلاصا بها بشويه عليا باش ما تشتتش ليا. نقسمها على جوج في الطول. دونك نقسمها على جوج في الطول. هذا غيكون الشكل ديال الكافي. نحطو وحده فوق الاخرى. باقي غنفينوها من الجناب ضروري ملي غتبرد غتفينا من الجناب. ونعاودو نقسموها ثاني على جوج باش نديرو فيها الميلفوي ديالنا. بغينا نديرو فيها 4 طبقات ديال لاباط ديال الورقه، وغنبقاو غاديين بحال هكا حتى نكملوهم كاملين. اذا لا كريم باتيسير ديالنا هي طلعت. درنا وجدنا واحد البوش. غادي قطعناهم على 4. لاحظوا معايا 4 ديال الاجزاء. دونك غنبداو بميلفوي فاني هي الاولى. نحاول نعمر لابوش ديالو هو الاول
بلا كريم موسلين. لاحظوا معايا فوالا. دونك لا كريم ديالتي هي شاده في راسها، هي كريم موسلين بالفاني. وغنبدا لاحظوا معايا غنبدا تنعمر بحال هكذا الصف باش يجيني مقاد جنب الصف، ماشي بهذا الشكل هذا، صف جنب صف. اذا كنمشي صف جنب صف حتى تنعمر البانطه الاولى. ونحبس هنا، ناخذ اون سباتول كودي، سباتول سامبل، ونسرح. بغيت نكتفي بهذا القدر ديال لا كريم، نكتفي به. بغيت تكون عندي عامره نزيد ثاني فوق منها. هذه الطريقه ديال الناس المبتدئين باش يقدروا يعمروا ميلفوي ديالتهم تكون مقاده باش ما تعذبهمش الكريمه الا ما كانوش كيعرفوا يطاليوها بلا سباتول. من بعد نحط عليها الورقه الثانيه ونورك عليها مزيان باش تشد. نمسح الجوانب بالكريمه اللي كتخرج ديال الجوانب، ونعاود عاوتاني نفس العمليه حتى نكمل ميلفوي ديالتي. اذا درنا الطبقه الثانيه، نعاودو ثاني نحطو ورقه اخرى ونوركم مزيان. لاحظتوا واخا تخرج ديال الكريمه من الجوانب ما يهمنيش، انني انا بغيتها باش ما يجيش عندي فراغ. ونبدا تنمسح بهذا الشكل هذا. وندير طبقه اخيره. هنا الطبقه الاخيره لاحظوا معايا ما نحطش هذا الوجه اللي كان هو اللي نحط الوجه اللي كان على الطاوه مباشره. هذا الوجه هذا تيبان ملس، نقلبها ونحط هذا الوجه ونورك عليها. ناخذ 3 شي بلاصه ديال العود بهذا الشكل هذا، نورك عليها باش تجيني كلها مقاده. لاحظتوا؟ وهاد الكريمه اللي كتخرج من الجوانب نمسحها نجمعها. وندي الميلفوي ديالي يدخل للمجمد الثلاجه تبرد بما نوجد الاخرين ونبداو الفينيسيون ديالها. دابا غنديرو ميلفوي كافي. درت شي شويه تاع نيسكافي هنايا تقريبا شي معلقه كبيره. قبل نضيف عليها الكريم باتيسير موسلين نضيف عليها شي شويه الماء. لاحظوا احسن حاجه هو ندير نيسكافي بهذا الشكل هذا. ومن بعد نضيف عليها لا كريم ديالتي موسلين ونخلطها بك انفوي. نخلطوها بالفوي ديالنا مزيان كلها، ولا نخلطوها بإيمارينز، ولا نخلطوها بك إيمارينز. هنا غادي نديرو ميلفوي ديالنا كافي. بالنسبه للناس اللي ما بغاوش يخدموا بلا بوش كيف درت في الفاني، نشوفوها بالطريقه الثانيه اللي هي عندي هنايا. لاحظوا معايا عندي هذه تهرست ليا مثلا، تهرست نديرها الوسط. عندي هذه مزيانه وعندي هذه مزيانه. دونك دائما لي ميلفوي اللي تيتهرسوا لي يكونوا في الوسط. ندير طبقه ديال لا كريم موسلين ديال الكافي. لاحظتوا نيطاليها بلا سباتول وندير فوق منها هاد الميلفوي اللي ديجا تهرست ليا. ودائما في الاخر غادي نفيني، لا فينيسيون ضروري منها في الاخير. هاد العمليه ثاني سريعه وكتعطيني فرصه انني نخدم غابيدمون. فوالا لاحظتوا. دونك نزيد طبقه واحده اخرى. ديما تنكرازي تنورك باش لو فون باش لا كريم تتشد البلاصه ديالها. وبقات لي اخر طبقه ديال لا كريم موسلين بالكافي. دائما لاحظوا هذا الوجه هذا اللي تيكون مفرتت، اللي تيكون هو الوجه ديال الملفوي الفوقاني، نقلب وندير التحتاني هو اللي يكون هنايا.
ناخذ عاوتاني بلانشا باش ندير الاكرازيها تكون مقاده. وهادشي اللي خرج ليا من الجوانب بشويه عليا نحيدو وندخل هذه تاع الفاني ديال الكافي حتى هي الثلاجه تبرد باش نكملوا الخدمه ديالنا. هنا غادي نضيفوا البراليني، عندي هو جاهز ديال اللوز. شحال ما بغيت نضيف تاع البراليني ونخلط كلشي. شربت لي واحد شويه ديال الكافي بون، بغيت نديرها كلها بيضاء نديرها، بغيت نزيد عليها ماشي مشكل. شربت لي شي شويه من ديال الكافي وزدت عليها املو براليني باش تجيني كافي براليني تجي زوينه. دونك الريحه ديال البراليني تطلع دابا شهيه زوينه. اوكي هي ميلفوي بالبراليني نفس العمليه. غناخذ 4، كاين اللي تيدير 3 طبقات وكاين اللي تيدير 4، تكون اختيار ديروا اللي بغيتو مكاينش مشكل. حنا حاولنا نديروا 4 ديال الطبقات. ودائما لاحظوا كنلوح واحد مارينز ديال الكريم براليني تنيطاليها وندير لها طبقه اخرى فوق منها. فوالا بشويه ديال باش متفتتش ليا الملفوي ديالتي. وبيان سور غتبقى لي اخر شكل هو ديال الشكلاط، ومن بعد نديرو لا فينيسيون التزيين ديالهم. وبيان سور يمكن ليا الا بغيت نبدا نجرب غير ندير غير طاوه وحده في الاول. ديروا فقط 250 غرام ديال الدقيق، خرجوا طاوه وحده بحال هذه، طاوه مربعه كبيره غتعطيكم قد هكذا. يعني هاد القياس اللي درنا اليوم غيعطيكم تقريبا قد هاد غيعطيكم شكل واحد. يعني الا بغينا هاد الشكل اللي صوبنا اليوم كاملين، خاصني هاد العجين اللي عطيتكم ديروه 4 المرات، تعاودوه 4 الخطرات، ولكن غيكون صعيب عليكم. بداو غير بشكل واحد تضبطوها مزيان وندوزو من بعد ندوبلو المقادير ديالنا. حتى لا كريم باتيسير الا درتو شكل واحد ديروا غير السيطرو ديال لا كريم باتيسير، ما ديروهاش ايطرونس، لان انا بغيت ندير لكم عدد كبير ديال يعني اكبر كونتيتي ديال لو ماكسيموم باش تقدروا تستافدوا نتوما وتعرفوا كيفاش ديروا اليوم. اوكي دونك هاهي ديال اللوز حتى هي غندخلوها تبرد، وباش يبقى لنا في الاخير فقط التزيين ولا ديكوراسيون. حتى كي كنهزها لاني محكم فيها مزيان ندخلوها تبرد. اذا درنا ديال الشكلاط خوينا فيها الشوكولا دائبه وخلطناها. كاين اللي تيدير فيها بودر كاكاو، مي ننصحكمش ديروا فيها بودر كاكاو، ننصحكم ديروها بالشوكولا سبيسيال كتجي واعره بزاف بزاف. ولا ما عندكمش الشوكولا غيش سبيسيال ديروا فقط الشوكولاط العادي. وطبعا الحال هنا لاحظوا معايا عندي 2 صحاح وعندي 2 مهرسين. دونك هاد 2 مهرسين غيكونوا الوسط، 2 مهرسين غيكونوا في الوسط والصحاح يكونوا في الجوانب باش ميلفوي ديالتي تخرج لي مزيانه. عمركم ما ديروا هاد لاباط المهرسه ما ديروهاش الفوق ولا لتحت، خليوها تكون الوسط. دونك لاحظوا معايا غادي نحط جزء هنايا وجزء اخر هنايا. دونك واخا تهرس لي الورقه الملفويه باش ما نضيعش فيها تنخدم بها، نرديها البال ما خصهاش تهرس، ولكن في حاله الا تشقات ليا ولا تهرسات نقدر نخدم بها نديرها الوسط. دونك غادي نقلبها ونحطها ونورك عليها دائما بالبلانشة العود من فوق وندخلها تبرد. اذا غنبداو بالتزيين ديال لي ميلفوي ديالنا ديال اللوز براليني. نحمروا شي شويه ديال اللوز فيلي بهذا الشكل هذا، ندخلوه الفران يتحمر واحد شويه، غنديرو فوق منها ندخلوه الفران يتحمر في درجه حراره ديال 170 180 غير يبان تحمر، نجبدوه باش نفينو به الميلفوي ديالنا. غادي ندوبو شوكولا نوار باش نديرو بها لا ديكوراسيون تاع الميلفوي، غندوبو لو فوندون فوندا باش نشريوها جاهزه بلا ما نصوبوها. و بيان سور الشوكولا نوار دائما تنصحوا بانه الشوكولا السوداء
غادي نديروها مباشره فوق النار. ما خصنيش تكون عندي فيها حتى شي قطره ديال الماء. لا ماغيز ديالتي تكون ناشفه مزيان، ما تكون فيها حتى قطره ديال الماء. وبيان سور لو فوندو غادي نحركوها بالسباتول ديال العود، سباتول اون بوا. دونك لو شوكولا ديالنا ها هو. لو فوندو غنزيدو فيه واحد معلقه تقريبا ديال الماء كبيره، تقريبا شويه الماء قبل ما نشعلو عليه. نحاولو ما امكن نخلطوه مزيان. هاد لو فوندو هذا تيولي بحال امباط عجينه، ومن بعد نسخنوه. دونك نبداو بالشوكولا هو الاول، ندوبوه الطريقه ديالتنا ديال الشوكولا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. من بعد 10 ديال الثواني مباشره نحيد من فوق النار. لاحظتوا بدا تيذوب، ونبقى تنحرك ما نزكاش من التحراك. تبان لي لا كاسرول ديالتي بدات كتبرد، نعاود نرجع ثاني فوق النار حتى تيذوب كامل. دونك فوالا لي زاموند ديالنا هاهما محمرين، جبدناهم من الفران من بعد ما تحمروا لينا باش نديكوريو بهم ميلفوي وزاموند ديال كلوز. دونك غنخليهم جانبا حتى نوصلوا عليهم ونخدموا بهم. اذا بعد ما ذوبنا الشوكولات غادي نصوبو ان كورني. مهم في الميلفوي نكونو تنعرفو نصوبو ان كورني، خصو يكون رقيق. تنقطعو بابي بليسون هكذا مثلث، دونك مثلث، ونحاول نقبطو بحال ان بيستولي، ونقبط هنا من لو ميليو. دونك نشد من النص ديالو وندور بهذا الشكل هذا. لاحظتوا ندور بهذا الشكل هذا. هاد الكورني تيبغي غير التدريب، تيخصني غير ندرب عليه ونولي تنتقنو، لانه مهم. كنديكوري به، تنكتب به في لي كاطو ديال لانيفرسير، وتنديرو بزاف ديال الحوايج. دونك فقط ندرب عليه ونقدر نصوب هذا الشكل. مهم نقادو. بالنسبه للشوكولا ديالي ها هو داب، ما خصوش يكون فيه حتى شي حبه ديال الشوكولات محروق. خصو يكون رقيق ليس مزيان باش يمكن ليا نخدم به. غادي نحاول نعمر لو كورني ديالي قبطه ديال لو كورني سي كوم سا من تحت، وتنخوي فيه لو شوكولا ديالي غيش سبيسيال فوق منه في الداخل ديالو. نعمر تقريبا بريسك لا مواتي، نص ديالو، ونحبس. الا فتو النص ديال الكورني اش يمكن يوقع؟ غير يمكن يبدا يخرج لينا الشوكولات من الفوق ويتجلخ لينا الكورني ديالنا كامل. دونك ندير لا مواتي ديالو، نجمع من الفوق، نصيغيه بهذه الطريقه هذه، نزيرو بالطريقه هذه. ناخذ مقص ولا موس ونقطع واحد تقدر تكون صغيره بزاف رقيقه، لان ميلفوي سبيسيال تيخص الكورني ديالي يكون رقيق. فوالا يكون رقيق، نتاكد بانه تيخرج ديال الشوكولا، ونحط الكورني ديالي حدا النار في شي بلاصه تكون سخونه. هادشي كله مهم. ما نمشيش نسخن الفوندا باقي ما ذوبتش الشوكولا. مهم الترتيب. نبدا بلو شوكولا هو الاول يذوب، لان لو فوندون ديالي الا ذوبته غيقصح ليا بسرعه. خصني فاش ندوب لو فوندون ميلفوي ديالتي واجده، كلشي واجد. يلا دابا هو لو فوندون ديالنا نحطوه فوق النار مع التحراك حتى يذوب حتى هو. اذا لو فوندون ديالنا هو سخناه باقي قاصح. نعاودو نزيدو شويه الماء، ما نكثروش لانه باش ما يجراش لينا بزاف. شويه ديال الماء، تقريبا واحد معلقه صغيره ديال الماء، ونعاونوه بالتحراك، نحركوه مزيان. الا سخنا لو فوندون بزاف حتى بدا يطبخ، راه خرجنا عليه. ما خصناش نوصلوه لهذيك الدرجه انه يطبخ ليا، فقط يكون مطلوق واحد شويه فوق النار، شويه. ونضيفو ليه شي شويه الماء، كي قلت لكم واحد المعلقه تقريبا ديال الماء. لاحظتوا ونبقى تنحرك مزيان باش يبقى عندي لو فوندون ديالي بريون. فوالا دونك فوالا هاو دابا واجد، نقدر نخدم به ما خفيف ما ثقيل. هنا ضروري ندير واحد الطبقه رقيقه جدا، ولو ندوز لا سباتول حتى تولي تتبان ليا لاباط، ما يهمنيش، لانه ملي غتبرد غتبيض كلشي غيتدرج. ما نحاولش نخلي طبقه تكون ترو شارجي ديال لو فوندون. دونك غنخوي لو فوندون ديالي، لاحظوا معايا هنايا غادي خصني نيطالي لو فوندون، ونحاول ندير طبقه تكون رقيقه بزاف بزاف فوق من، باش ما تكونش عندي ترو سكري. فوالا انا رققت بزاف دابا. وناخذ الشوكولا ديالي، نحاول نتاكد انه تيخرج في الجنب ديال الميلفوي، عاد نمشي بها خطوط رقاق واحد جنب الاخر بسرعه، خط جنب خط يكونوا رقاق بزاف. هكذا كتبان ليا دابا
لو فوندون ديالي تيلمع تيبري، لانه ما وصلش الحراره كثيره هي اللي كتنشفو وهي اللي كتخليه كيتشقق. وبيان سور ناخذ موس ولا كيردون ونبدا نمشي بحال هكذا تقريبا 1 سنتيم بين خط وخط، نمشي في هذا لو سونس بيناتهم ونرجع ثاني في الاتجاه الاخر في لوطخ سونس. فوالا دونك هي كملات، ندخلوها تجمد يعني تبرد واحد 10 دقائق في المجمد ومن بعد نجبدوها نقطعوها. غادي نديرو ديال الكافي، غادي نديرو دابا ميلفوي كافي، درنا حبوب ديال نيسكافي، نزيد عليهم واحد شويه ديال الماء بهذا الشكل هذا باش يطلقوا هما اللونين. لاحظتوا في الزبط هذيك نيسكافي هي الاولى، ومن بعد نحرك لو فوندون ديالي ديال الكافي. دائما الكورني ديالي كاين حدايا، السباتول ديالي حدايا، كلشي كاين حدايا، الميلفوي ديالي حتى هي حدايا. خصني نكون دائما ما نمشيش نخوي لو فوندون عاد نمشي نقلب على حاجه اخرى، خاص كلشي يكون واجد. اوكي دونك ميلفوي كافي ها هي كتكون بحال كراميل في لا كولور ديالها، مي في لوغو ديالها ديال الكافي حتى هي غادي نيطاليوها. فوالا خصها تكون رقيقه، دائما تنأكد لكم لو فوندون خصو يكون رقيق بزاف. واخا تبان لكم لا بات فوق تحت من لو فوندون ترونسبارونت ما يهمكمش، لانه ملي غتبرد غيبقى غير فوندون باش تكون عندي واحد الطبقه سميكه جدا ما تكونش غليظه في الماكله ديالها. ونمشي دائما بخطوطه واحد جنب الاخر يكونوا رقاق. فوالا كنمشي بواحد سنتيم بين خط وخط وتنرجع بيناتهم. فوالا هكذا تنكونوا قادينها ميلفوي كافي، ندخلوها حتى هي الثلاجه تبرد، ومن بعد غيبقى لنا غير التقطاع ديالها تتجي واعره في المنظر، كتجي كتبري كتلمع وكتجي يعني بروفيسيونيل وبيان سور فتيه. دونك درنا عاوتاني ديال الشوكولا. دائما مره الا بانت ليا لو فوندون ديالي ثقال كنزيد واحد المعلقه صغيره ديال الماء بارد ونخدمها. احسن ليا الا زيدت شويه الماء، احسن ليا ما نضيف ليها السخونيه حتى تذوب، غتجيني قاصحه وناشفه. اوكي اذا بقات لينا ديال الشوكولا حتى هي نخوي عليها لو فوندون ديالها شوكولا. نفس لا كاسرول درنا فيها في الاول فاني، زدنا عليه شي شويه ديال كافي، وفي نفسو زدنا عليه شويه الشوكولا. ما نصدقوش الشوكولا عاد الفاني لانه اللون الابيض عاد اللون كراميل عاد اللون ديال الشوكولا. دائما نحاول ندير طبقه تكون رقيقه جدا، مهمه بزاف هاد العمليه. ونمشي عاوتاني بخطوطه يكونوا رقاق واحد جنب الاخر بهاد الطريقه هذه. نحاول نخليهم يكونوا خط مستقيم واحد جنب الاخر. نحاول ما نقيسش الفوندون بالكورني، نخلي واحد السنتيم ديال العلو ونخدم بيان سور عاوتاني نمشي بواحد السنتيم في اتجاه واحد ونرجع بيناتهم. نقدر ندير ان كيردون، ما ديروش سباتول غليظه، نديرو شي حاجه تكون رقيقه في لافان ديالها باش تكون الميلفوي ديالنا تري بيان فيني. فوالا هي ديال الشوكولا حتى هي كملات كملناها. دونك غادي ندخلوها تبرد. بقى لنا شكل اخر ديال براليني. غنحاولوا نديرو ناباج. هنا ما كاينش لو فوندون، اللي ما بغاهاش تكون حلوه يدير فقط ناباج، وفوق منه يدير شي شويه ديال الزاموند يفيلي بهذا الشكل هذا باش يثبتوا لينا فوق من الناباج. دونك غادي نديرو غير لي زاموند لوز فيلي بهذه الطريقه هذه، نخويو ومن بعد نقادو بلا سباشي. دونك غادي نحاولوا نيطاليو لي زاموند ديالنا من الفوق باش يجيو مقادين. من بعد نقدر نحط لا سباسيول ديالي في لو ميليو وندير شي شويه ديال السكر كلاصيك فواحد الشبيبه بحال هكا باغ اكزومبل، ونصوص شويه ليا السكر كلاص ديالي.
وهكذا غنكون وجدت. ونحيد هاد لاسباتول. وهكذا غادي تكون عندي ميلفوي باللوز، ندخلوها حتى هي تبرد ونقطعو كلشي. اذا غنبداو تنقطعو لي ميلفوي ديالنا. نبداو ديال البراني. فوالا دونك ها هو الوجه الاول فينيناه، ندوزو للوجه الثاني ديالها لوطخ كوتي. ومن بعد نبداو تنقطعو لي ميلفوي ديالنا. نحيدو ثاني هاد الوجه، هادو كلهم تيتسموا لي شيت، هادو هما البقايا ديال ميلفوي. ونديرو جوج صبعان دو دوا، لاحظوا معايا. نحط الموس ديالي من شار، نقبط من جوج ديال الجوايع ونقطع، ما نهبطش بالموس، نقطع. فوالا نقطع بهذا الشكل هذا. دونك بحال هكذا ونقطع. فوالا ونقطع بهذا الشكل هذا. نزيد واحده اخرى، وندير واحده اخرى هي الخامسه والاخيره. فوالا دونك هما 5 ديال الاشكال ديال ميلفوي براليني. اوكي دونك غادي نقطعو ديال الشوكولا نفس الشكل. تنفيلو الجناب هما الاولين، تنعاودو ندورو ميلفوي ديالنا الجهه الاخرى، نفيلو ثاني الجهه الثانيه. ونبداو تنقطعو لي طرونش ديالنا ديال الميلفوي. فوالا لاحظتوا دائما تندير جوج صبعان، تنحط الموس ديالي، تنقبط من جوج جوايه وتنحاول نقطع بحال الا غنقطع العود بالمنشار. دونك فوالا تنقطع بهذه الطريقه هذه. وهكذا تنكونوا وجدنا ميلفوي شوكولا. وندوزو ثاني ميلفوي فاني. تيمكن لي بعد ما تبرد ميلفوي بشويه عليا ندوز شي داك ناباج شويه من الفوق. ودائما تنقطع ميلفوي ديالنا. دونك بالنسبه للمقادير اللي عطيتكم غيخرجوا لكم وحده من هاد الميلفوي درت. وبيان سور الا بغينا نديرو 4 اشكال غيخصني ندير هاد المقادير ديال العجينه مورقه 4 المرات. دونك لاحظوا دائما تنحط جوج صبعان وتنحط الموس وتنقطع تقريبا 2 سنتيم في العرض، 2 سنتيم تنقطع. اهم حاجه هو انني نبدا نمشي بالموس بهذه الطريقه هذه. فوالا دونك ندوزو لديال الكافي. فوالا بقات لينا ديال الكافي حتى هي نقطعوها بنفس الطريقه. دائما طوخشون نكونو تنمسحو فيه الموس ديالنا. فوالا تتجي بيان فيني، تتجي رائعه جدا. ونبداو تنقطعو بهذا الشكل هذا. وهكذا نكونو كملنا لي ميلفوي ديالنا. تيجيو واعرين بهذا الشكل هذا، تيجيو زوينين. وهذا هو الشكل النهائي ديال لي ميلفوي ديالنا. نقدموهم كيف ما بغينا. تنتمنى من الله ان يعجبكم هذا الدرس هذا، وشكرا لكم. السلام عليكم في درس اخر ان شاء الله.